السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غنشوفوا كنا شفنا الفارياسيون ديتا اللي كاينين لنا في هذه الحاله هما تي بي في. مزيان، دونك حنا الا خدينا مثلا واحد الفونكسيون، مثلا فونكسيون فيها 3 ديال الفارياسيون ديتا، فيها بي في تي. دونك هذه اش كتسمى ديريكتومون كنقولوا لها ايكواسيون ديتا. مزيان، وإلا كانت عندنا مثلا واحد اف فيها دو فارياسيون دو فاريابل ديتا، فيها جوج الفاريابل ديتا، بحال مثلا بي في مثلا، او لا مثلا اف مثلا ديال تي بي، المهم اكسيتيرا. المهم فيها جوج لي فاريابل، فيها جوج من هادو، دونك هذه ديريكتومون اش كتسمى فونكسيون ديتا. مزيان، دونك حنايا باش نفهمو ناخدو اكزامبل. وشنا هو ليكزامبل بلو سامبل في هذه الحاله؟ هو ليكزامبل ديال غاز بارفي. المهم شنو هي الايكواسيون ديال غاز بارفي اللي كنعرفو؟ بي في ايكال ان ار تي. دونك الا خدينا حنا هاد بي هاد ان ار تي حولنا للطرف الاخر غتولي لنا بي في موان ان ار تي ايكال زيرو. هادي كي دايره؟ هادي دايره بحال ليكواسيون ديتا. حنا قلنا ليكواسيون ديتا هو فاش كيكون عندنا واحد الفونكسيون فيها بي و في و تي ايكال زيرو، دونك هادي كتسمى ايكواسيون ديتا. غناخدو نفس الحاجه ليكواسيون ديال غاز بارفي. الا بغينا نخرجو بي، دونك غتولي عندنا بي ايكال اش ايكال ان ار تي سور في. دونك هنايا شنو هي اف في هذه الحاله؟ اف اون فونكسيون اش، لا هي اون فونكسيون تي و في. مزيان، الا كنا نقلبوا على في غتولي لنا ان ار تي سور بي. في هذه الحاله الفونكسيون اللي عندنا فونكسيون اون فونكسيون ديال تي و بي. الا كنا كنقلبوا مثلا على تي اش غتعطينا؟ هي بي في سور ان ار. هذه هي الفونكسيون دو بي و في. هادي كلهم اش كيتسمى فونكسيون ديتا. مزيان، دونك كنتمنى يكون هاد ليكواسيون ديتا و الفونكسيون ديتا فهمناهم. غنمشيو لواحد البارتي مهمه وهي الديريفي بارسيال. شنو هي الديريفي بارسيال؟ ديريفي la dérivée partielle de la fonction f y x par rapport x او à y، يعني سواء خديناها par rapport à x سواء خديناها par rapport à y، et la fonction dérivée normale de f par de f، يعني هي عبارة عن واحد ديريفاسيون نورمال تاع واحد الفونكسيون بون باغ x او ا y، يعني سواء كانت بارابور x سواء كانت اون سيبوز. هاد الكلمة مهمة بزاف. supposons que ان x ou y est constante. يعني اشنا هي الديريفي بارسيال؟ الديريفي بارسيال هي واحد ديريفي نورمال عاديه
مي كنفترضوا باللي يا اما اكس او لا ايكغيك كونستانت. هنا غناخذ واحد ليكزامبل باش يبان لنا. حنا غناخذ مثلا اف دي اكس ايكغيك هي مثلا هي اكس او كاري بلس 3 اكس y au carré plus y la puissance 5. مزيان. كيفاش حنا غنخدموا هاد الديريفي بارسيال؟ قالت لينا الديريفي بارسيال الديريفي ديال اف سور دي دو اكس الا خدينا بارابور دي دو اكس كنفترضوا باللي y عندنا كونستانت، يعني كنعاملوا هاد y بحال شي كونستانت. دونك اش غيعطينا التعبير؟ غيعطينا بالنسبه لينا هنايا هي الاشتقاق يعني ديريفي نورمال. دونك x au carré هي 2x بلس هنايا غتولي لنا 3 y. مزيان. هادي ديريفي بارسيال. دونك كاين عندنا ثاني ديريفي بارسيال او فونكسيون ديال اف y فاش غنفترضوا باللي x هو لي كونستانت. اش غيعطينا هنايا؟ غيعطينا باللي x هو لي كونستانت. دونك هنايا غيكون ايكال 0. غيكون هنا عندنا هي 6 x y بلس 5 y على بويسونس 4. مزيان. دونك الديريفي بارسيال هي شنو هي؟ دابا حنا خدينا واحد الفونكسيون بينا نديرو الديريفي بارسيال. كاين لنا دو فاريابل كنفترضوا مثلا كنديريفيو بارابور ا اكس وكنفترضوا بلي y كونستانت، او لا كنديريفيو بارابور ا y وكنفترضوا بلي راه اكس هو لي كونستانت. مزيان. دونك حنايا عرفنا شنو هي الديريفي بارسيال. دونك غنشوفوا شنو هو الفورم ديال ديفيرونسيال. اشنو هو الفورم ديفيرونسيال؟ فورم ديفيرونسيال a un fonction f x y de variables indépendants. يعني هاد الفاريابل هادو اللي كاينين على سواء x سواء y ما متعلقينش ديبوندون بعضياتهم، يعني ما متعلقينش بعضياتهم، ما بيناتهم شي ريلاسيون. اون سون سي لابليكاسيون ديفيرونسيال نوتي دي دو اف. يعني ان مثلا حنا عندنا الفونكسيون بدال دي اف اكس y. دونك هنايا دي ديال اف ما هو الا واحد دي صغيره اف سور دي دو اكس دي وقفه اكس هنا اش y كونستانت. وهذا شنو هو؟ ما هو الا ديريفي بارسيال بلس ديريفي ديال اف سور دي دو y واقفه. كاين فرق بين هاد دي صغيره اللي مايله وبين دي كبيره. يعني اتونسيون في الفيزيك راه عندهم مفهوم مختلف. نقدر نشير لها كاع عندكم دي صغيره كتدل باللي كتمشي كتعلق بلو شومان سويفي، يعني الطريق اللي زدتي منها. دونك كاع ناخذ واحد الفاي جديده. مثلا عندك واحد انت كنتي في واحد لي بوين ا غتمشي لواحد لي بوين بي. دونك الا كنتي مثلا مشيتي بحال هكا مشيتي ديريكت، ماشي بحال كنتي داير مع الدروبه ولا جيتي هكا، ماشي بحال كنتي جاي مثلا جاي بدويره وجاي هكا، يعني هذا الشومان 1 الشومان 2 الشومان 3. دونك ديريفي بارسيال ديريفي صغيره بحال هكا كتكون كتعلق بالشومان، يعني الا دزتي من هنا ماشي بحال دزتي من هنا. ولكن ديريفي كبيره بحال هكا كتعلق بنقطه البدايه ونقطه النهايه، يعني البوين انيسيال والبوين فينال. دونك ديريفي بحال هكا تركز على اش بي و ا، بينما ديريفي صغيره كتركز على الطريق مناش دزتي. يعني كاين اختلاف ما بين الا دزتي من هاد الطريق ولا دزتي من هاد الطريق ولا دزتي من هاد الطريق. داكشي علاش كاين اختلاف ما بين ديريفي صغيره ماشي هي ديريفي بحال هكا. دونك هنايا في التعبير ديال عندكم هذه الديريفي كيفاش دايره واقفه، وهنايا الديريفي صغيره، وهنايا الديريفي واقفه. مزيان. كاين هذا هو الاختلاف بيناتهم. دونك اشنا هو الفورم ديال ديريفاس ديال ريفيرونسيال
ديريفي ديال الفورم ديال ريفيرونسيال ديال واحد الفونكسيون اف عندها دو الفاريابل اكس و y كتكتب لها الشكل. مزيان. حنا باغيين نشوفوا واحد الحاجه اخرى واللي هي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. كيفاش كنقولوا على واحد الفورميل بحال هكا فورميل ديفيرونسيال نقولوا عليها هي العباره واحد ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك عندنا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. خرج لنا التعبير ديال فورميل ديفيرونسيال. شنو هو الفورميل ديفيرونسيال ديال اف؟ هو ديريفي ديال اف. طبعا هنا فاش غنفترضوا بلي اف اللي عندنا هي فونكسيون اف فونكسيون y و x و y، دونك على اكس دي دو اكس هنا y كونستون بلس ديريفي ديال اف سور دي ديال y x كونستونت دي ديال y. دونك كنقولوا على هاد التعبير هذا نسمو مثلا هذا ا ونسمو هذا بي. دونك كنقولوا عليه توتال اكزاكت الا كان عندنا ديريفي ديال ا سور دي ديال y x كونستون ايغال ديريفي ديال اش ديال عفوا هذا نسميه بي ديريفي ديال بي سور دي ديال x y كونستون. مزيان. نشوفوا حنايا ليكزامبل اللي كنا خدمنا هنايا. خدمنا واحد ليكزامبل الا جينا نكتبوا هاد الفونكسيون هادي بدلالات نكتبوها بفورم ديفيرونسيال. كي غتكتب غتكون عندنا اف ايكال اش ديريفي ديال اف سور دي دو اكس y كونستون دي دو اكس بلس ديريفي ديال اف سور دي ديال y x كونستون دي ديال y. مزيان. دونك هادي حسبناها خرجت لينا هادي وهادي حسبناها خرجت لينا هادي حسبناها خرجت لينا هادي. دونك هادي شنو هي؟ هادي في هاد الحاله عندنا هادي هي ا وهادي هي بي. دونك انايا غنجي غندير نطبق الغولاسيون اللي كاينه عندنا هنايا يعني ا غنديريفيها بارابور y x كونستون ونفس الحاجه بالنسبه لبي. دونك مزيان. شوفوا حنا كيف خرج لنا عندنا ديريفي سور دي ديال y x كونستون يعني بغينا هادي هي ا. دونك حنايا بغينا نديريفوها بارابور y و x عندنا كونستون. دونك هادي غتمشي لنا 0 يبقى عندنا هنايا 3. دونك غيكون عندنا ديريفي ديال ا بارابور هنايا غتكون عندنا x كونستونت هي اش هي ديريفي سور دي ديال y ديال 2 x بلس 3 y. طبعا هنا عندنا اش x كونستونت دونك غادي يجينا هنايا 3. مزيان. دونك الا جينا نشوفو بالنسبه ل b سور دي ديال x y كونستونت هي اش هي ديريفي ديال دي دو x ديال الحاجه نشوف مزيان. هنايا ديال 6 x y بلس 5 y كلشي هادشي y كونستون هادشي كونستون. دونك هنا غيبقى عندنا هنايا 6. هنايا راه واحد الحاجه هنايا فين تلفت الديريفي ديال y او كاري. شحال هو الديريفي ديال y او كاري؟ الديريفي ديال y او كاري مع 3 اللي هنا غتكون عندنا 6 يعني 6 يعني هنايا فاش تلفت انا 6 x. مزيان. 6 ماشي 6 y 6 y حيتاش هنايا اش قلنا بلي y هي اللي اطون. هنا عندنا اش عندنا ديريفي ديال x يعني كنديريفيو x لا هنا يكون عندنا 3 ولكن هنا غتبقى عندنا 2 y. مزيان. حيتاش هنايا اش حيتاش عندنا هنايا y هي اللي كونستونط
y كونستانت و x هي اللي كنديريفيو. x هنا الديريفي ديالها غيمشي ل 1 وغتبقى هنا y او كاري. هنايا واحد او كاري خاصنا. دونك انا هنا فاش غنجي هنا كيكون عندنا واحد او كاري. دونك انا هنا غندير الديريفي بارابور ا y وهنا x كونستانت. دونك هادي غتمشي لنا 0. غيكون عندنا هنايا y. اذا هنا غتكون عندنا 6 y. مزيان. هنا غنشوفوا واش غيخرج لينا. لنا ديريفي غنديريفيو x و y غتكون كونستانت. هنايا الا ديريفينا x غتكون عندنا ايكالا 1. دونك هادشي كونستانت غتبقى لنا 6 y. الديريفي ديال y ايكالا 0 حيتاش y في هاد الحاله كونستانت. دونك اش خرج لنا؟ خرجت لنا d ديال a سور d ديال y x كونستانت ايكالا d ديال b سور d ديال y ديال x y كونستانت. مزيان. دونك هادي اش كنقولوا على هاد الفونكسيون في هاد الحاله. هاد الفونكسيون ديال y اللي كتساوي x او كاري بلس 3x y au carré plus 5 y على بوسون 5. هادي عباره عن واحد ديفيرونسيال توتال اكزاكت. مزيان. ناخذ واحد ليكزامبل اخر باش نفهمو اكثر. اكزامبل سمو اكزامبل 2. نشوفوا واش هو توتال اكزاكت ولا لا. واحد الفونكسيون مثلا f x y égale x au carré sinus ديال y moins y. عندنا الفورميل ديفيرونسيال ديال df égale h df sur d ديال x y constante dx plus d ديال f sur d ديال y x كونستانت d ديال y. دونك حنا غنحاول نحسبوا هذا غيعطينا بناخذوا من ديريفيو هذا بارابور ا x نعتبروا بلي y اللي في هذه الحاله كونستانت. دونك غيكون عندنا هو 2 x سينيس ديال y d دو x. مزيان. هذا طبعا د ديال اف شحال كيساوي. دونك هنايا في هذه الحاله بلس بنعتبروا هنا بين الفاريابل هو دي y و x كونستانت. دونك حنا غنديروا الاشتقاق ديال السينيس ديال x ديال السينيس ديال y. واش غتعطينا هي x او كاري كوس ديال y الديريفي ديال الكوس الديريفي ديال السينيس هو الكوس موان 1. مزيان. هادشي كلشي دي ديال y. دونك في هذه الحاله هذه عندنا هي a وهذه عندنا هي b. باش تكون عندنا باش نشوفوا واش هذه ديفيرونسيال توتال اكزاكت ولا لا خصو يكون عندنا الديريفي ديال a سور d ديال x عفوا هنا الديريفي ديال a سور d ديال y x constant égale dérivé ديال b sur d ديال x y constant. دونك حنا غنديرو هادي نطبقو القاعده اللي عندنا. غيكون عندنا هنايا الديريفي ديال a sur d ديال y x constant شحال كتساوي. عندنا هذا هو اللي سمينا a. عندنا y هي اللي غنشتقو x كونستانت. دونك هنايا هو الكوسينيس. السينيس هو الكوسينيس. دونك هو 2 x كوس y. مزيان. بالنسبه للديريفي ديال b سور d ديال x y كونستانت. دونك هنايا x اللي غنديرو ليها الاشتقاق ديالها عندنا هو 2 x كوسينيس y كار ان y كونستانت في هذه الحاله a ايكال 0. دونك اش خرج لنا؟ خرج لنا d ديال a سور d ديال y x كونستانت ايكال d ديال b سور d ديال x y كونستانت. دونك في هذه الحاجه غنقولوا بلي f ديال x y اللي ايكال x او كاري سينيس y موان y هي واحد الفونكسيون نقولوا فونكسيون دي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. كتبوها كاع هنايا هي ديفيرونسيال
توتال اكزاكت. كاين اللي بيسوني بيقول لك مثلا انا حسب ومثلا خرجت ليا حسبت انا الغولاسيون خرجت ليا هادي ما كتساويش هادي ديريكتومون غتقول هاد الفونكسيون ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت غتقول نيا با ديفيرونسيال يعني ماشي بالضروره انها تخرج لك ديما ديفيرونسيال توتال اكزاكت. انا خدمت هنايا جو اكزامبل ديفيرونسيال توتال اكزاكت باش تفهموا شنو هي توتال ديفيرونسيال توتال اكزاكت ولكن ما كيعنيش بلي راه اي فونكسيون حسبتيها بهاد الطريقه تخرج لك توتال اكزاكت. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط. بون شونس.